ولكن اللي خرجت عليه في هذه الحياة ديالو هي اخته. يا ولد دريبه وساكن حدانا. زهير كان من الناس يعني كان طيب ومتابع غير la salle، يعني حياته زوينه، ولكن اللي خرجت عليه في هذه الحياة ديالو هي اخته اللي يتمته جوج رجاله، واحد يتمتو على ولادو، واحد يتمتو في الروضة خوها. وما بعد تقول ما خرجتش باش التصريح اللي مقاد، يعني تبغات شكون اللي بغات دير، يعني حاجة باينة، حاجة باينة. المغاربة راه عندهم مخ، ماشي عندهم عجينه في المخ اللي ما غاديش يفهموا، حاجة باينة. يعني خوك ما غاديش ينوض ويمشي لواحد وهو ما داير ليه والو، وهذا خوك، يعني خوك يعني راسك وتاجك. ما كاينش شي وحده اللي ما تبغيش على خوها يكون يضربوا القلب على خوها، راه اي وحده. ولكن هي ما بيناتش بان راه ما صدمتني صراحة داك ما التصريحات اللي دارت ماشي تصريح. كنعرف دابا شي 4 سنين تقريبا، ياك 4 سنين 5 سنين بحال هكا، شي 5 سنين، يعني هذا الشيء قديم ماشي جديد، يعني شي حاجة هذيك قديمة. فعلا اغتصبها ودارت شكاية، وشكون اللي عرفها؟ عبود، هذا زهير الله يرحمه. عيطت ليه وحده قالت لي بان راه تصاحبت مع داك، وناضت خيتي عيطت لزهير وقالت لي بان اختك راه مغتصبها لفلان فلان. هذه هي باش بدات القضية. ناض هو قال لها دابا غديري certificat، مشات دارت certificat، قالت فعلا بان راه مشاو دفعوا certificat، دفعوها للمحكمة، تشد. ما عرفت شنو عطاوها الفلوس ولا ما عرفت شنو عطاوها، بلا خبر خوها دارت التنازل. هي امها داكشي بقى بيناتهم، ما عرفت. دارت لي التنازل، قالت لك صافي عطاني دم وجهي. بقى شنو؟ بقات العداوة ما بين من؟ ما بين الرجالة. انت خرجتي راسك، وهي اصلا نوريك دابا les messages كتقول لهم partagez، ساعد، عتقوه. ها هو ال message كتقول لهم ها انت عتقوه. كتقولها للمغاربة partagez فيسبوك، partagez هذا راه ولد الناس وخدام وما عرف شنو، ما ان ماشي مجرم، وحنا ما قلناش ما راه مجرم، حنا ما قلناش بانه مجرم، ولكن انت علاش كتقولي عتقوا السيد وراه ماشي مجرم وراه غادي يشري غير الشراب، ووقف عليه واحد بموس وتساعدوا معاه ووصلوا. خرجت كتدافع عليا كتقولي ما بيناتنا حتى شي علاقة، هو كان غير كيتبعني. علاش غتدافعي عليه قدام عباد الله كامل وت partager وما عرف شنو حالتك حاله؟ علاش وليتي دابا كتقولي ما كنعرفوش، غير كتابعني، غير خويا ولا ما عرف شنو؟ حشومه. ما بينتي حتى ما بينتيش الناس راكي عندك الحرقة على خوك. مش عباد الله، مش مني كيموت ليك كيتحرق عليك قلبك. مخطب بنادم تشوفي هكاك خوك من دمك ولحمك وكابر معاك ومدوز حياته على قبلك، وقال اللهم نموت على قبل الشرف ديالك، واخر شيء ديري ليه بحال هكا. حشومه كاع. مشى دافع على الشرف ديال اختو كيف ما اي راجل غيدير، اي راجل عنده النفس غيدير على اختو، اللي عنده النفس. اما اللي ما راجلش راه ما ضربوش النفس على اختو، اللي راجل كضربوا النفس على اختو، هذا هو الرجله. ما باش اختو يبقى كيهضر فيها بنادم، بقات النفس واخا دازت عليها السنوات بقات النفس. ولكن باش تجبد هاد الصداع عاود مرة ثانية قبل المشكل بالنهار صيفط تصويره ديال اختو هي عريانه لابسه غير سوتيان في الكحل، صيفطها صاحب زهير وراها لزهير، ناض زهير مشى ليه. علاش تصيفط انت هاد التصويره؟ علاش؟ يعني كتقلب على بنادم ينقط لك ولا شدير؟ شي تصويره ديالها كاتب عليها هو كلام ولابسه غير سوتيامات ومصيفطها قدام public ديال البشر، يعني في فيسبوك. والناس كيقولوا لي شاد الشي زهير شاد الشي، يعني راجل، راه راجل عباد الله، راه راجل، راه عنده حرقه، راه ما يمكنش يقول لي شوف اختك، راه الشرف ديالو هذاك، راه اختو شرافو، لا طعنو في اختو راه طعنو في شرافو، يعني راه اختو هذيك، راه ومشكلة وليت كنترعن. المشكلة حشومه داكشي كاع اللي دار، يعني حتى انا ما حضرتش، حضرت انا حتى الاخر، حتى جات estafette، حتى جات l'ambulance وجات estafette، عاد جيت كنشوف. انا ما كنت في الحمام، ما. كنت ولكن ما كنتش من الاول، باش ما نكذبش وما نزيدش حل، ما كنتش انا من الاول، جيت انا حتى الاخر ومشيت للسبيطار، مشيت عندهم السبيطار. انا شفت داكشي اللي في الفيديوهات، هادشي علاش كنهضروا حنا. بجوجهم غالطين، هما راه بجوجهم فعلا، بجوجهم غالطين، بجوجهم فاتنين، ولكن فاتنين ما توصلش معاك الدرجة بانك تطيحو وتجلس تسير عليه بحال كتقرد بشي حولي، بحال كتقرد بشي حولي. حيدتي خرجتي ليه مصارنو، ذبحتيه من هنا حتى لهنا، وجهه كله ما بقى كتبان فيه حتى شي حاجة، قطعتي ليه ايديه، اش باقي باغي؟ اش باقي باغي؟ ومازال انت فيك النفس وفيك شوية كتشوفي خوك داير ليه الراجل بحال هكا ومازال كتهضري. حشومه، كذبات كذبات، والمغرب كله عارفه بان كذبات. وحتى ماشي واش نوي تجيبو توريه القضية غيقول لك كذابه باينة، دري صغير غيقول لك راه كذابه، يعني حاجة باينة، كل شيء حاجة باينة، حاجة باينة. وفعلا داك البنت دمعه وحده، انا اليوم اللي شفتها دايرة les lentilles، وحنا لا عباد الله اللي بعادين عليه، بعادين عليه وقلبنا تحرق وما عرف شنو، مشينا في الشموشات ومظاهرات وحالتنا توريك. ولكن حشومه بانك تمشي وديري les lentilles وكتهضري، وراه انت راه ما كرهتيش اصلا شي من هاد بنقول لك، انت راه ما كرهتيش بان خوك يموت، انت راه دابا فرحانة بانه مات، انت راه بيتي كرهتي دابا هذاك خاينه اللي دابا في الحبس يخرج عندك، يلا يلا باش تبردي وترتاحي، هادشي اللي غتبردي، يلا غتبردي. على ما ضربتك على النفس، على خوك وعلى عائلتك، على ما تضربك، هذاك راه عنده ولاد وعنده امه وعنده عائلته. علاش شكون اللي وقف مع خوك؟ وقف مع البراني اللي انت اللي اختو ما وقفتيش معاه، محشوماش محشوماش. اش غنقول لك اخويا، لا اله الا الله، لا اله الا الله. وهذا الشيء راه حشومه، حنا راه ما كنهضروش من هذا الشيء كامل. انا كنقول بان تفاتنوا بجوج ونوضوها بجوج، ولكن الشي كنا ما ضربش على راسو، الشي كنا ما ضربش زهير على راسو بداك الكيلو، ما كانش غيموت، ما كانش كان غالب عليه، لا ما كانش غيتقتل. حتى زهير مني كيضرب كيعرف كيضرب. انا اللي كنهضر لك انا على الاخر شنو وقع، انا الاخر شنو وقع، انا ما شايفاش داكشي، ما نحكمش على شي حاجة اللي ما كايناش. انا كنشوف داكشي الاخر، داكشي اليوم اللي شفت حتى الفيديوهات وشفتو بداك الضرب اللي كيضرب ليه بحال هكا، راه واقيلا نتوما عندكم les vidéos راه شفتوهم، داك الضرب اللي كيضربو بحال هكا كيعاود يعطيه وكيتبغي تهزو كيعاود عاوتاني، يعني راه الحولي ولا شنو ما غديرش ليه داكشي. راه الحيوان مني كتبغي تذبحو كترفق به، كتضرب بشوية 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 بشوية، وهذا راه انسان، راه بشر، راه مسلم بحالك بحالو. الا جيتي ذبحتي دابا هذا، راه غدا ولا بعد غدا راه عندك الذبح عندك عادي. الا كنتي غتحط راسك دابا على المخدة، الا كنتي غتحط راسك غدا ولا بعد غدا على المخدة خويا وتنعس، راه حشومه داكشي اللي درتي، قسما بالله تحشومه. حنا اللي ماشي خوتو اقسم بالله تضرنا قلبنا به، اقسم بالله تضرنا قلبنا، حشومه كاع، حشومه كاع. تشدو تقردو داك التقراض وكتهز، ما داكشي ما يتقبلوش حتى البشر، ما يتقبلوش داكشي. علاش بنادم بقى فيهم الحال، الناس راه بقى فيه الحال على قبل هذاك العصا اللي درتي ليه في الاخر. تفاتنتو، خلو بنادم يدخل بينكم. علاش فين ما كيبغي يدخل شي حد وكتزف عليه بالموس كتخليه يهرب؟ راه اي واحد شي بنادم اللي تيقول لك علاش كان كيتفرج، راه اي واحد، راه انت شخصيا من غتكون واقف ما بين جوج هازين ربعه الجناوه، راه ما غتقدرش تخاف على راسك، راه ما غتقدرش تدخل. وثاني حاجة، راه ما كانوش اهله ولا صحابه ولا اللي كيكون معاهم ديما اللي غيدافعوا عليه، يعني كانوا غير الناس اللي كيتقداو من السوق، وما كاينينش الناس اللي غيتدخل. ماشي شي واحد جاي براني جاي كيتقدى البطاطا ولا يتقدى شي حاجة غيولي داخل في تفاتونه واخدها في وجهه ولا واخدها في لحمه وغادي عند دارهم، راه ما يمكنش. وهادشي كامل عاوتاني الفانيد، راه تقتلنا في هاد اسفي، راه ما بقيتش كتقدر اخويا تخرج من بين الزنقة. الفانيد، الشراب، الحشيش، وليتي كتخرج ما بين الدار عندنا كتلقى 4 5 واقفين في راس الدريبه كيبزنزنا. واحد البنت كان تهد عليها في الدار مؤخرا غير نهار اصلا. نهار كان سد عليها، عندها وليد، كان سد عليها في الدار، ما كيخليهاش تخرج دارها، في دار كاريه ولا ما في دار كاريه، هيك دار كاريه، سد عليها تجاو الدراري وخرجوها، هربوها من تما. وراه الدراري راه كاين تصريح بان الدراري اللي خرجوها راه قالوها في وسط قدام السبيطار. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء.